الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسلم ونصلي على من اسمه أحمد، شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأمر، أمرا وحكما وعلما آمرا حاكما عالما قادرا قديرا خبيرا سميعا بصيرا، شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا فريق له ولا نظير له ولا مثيل له، لا ضد له ولا ند له ولا ولد له ولا جلد له ولا من الذل ولي له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا ومعصومنا ومخدومنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا الأعلى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم صل على محمد صل على بكمال محمد صل على بجمال محمد اللهم صل على محمد بجمل محمد بأمل محمد صل على برمل شمل أمل محمد صل على بعدل سدل محمد صل على بحرف طرف محمد اللهم صل على محمد بأمينك محمد بكريمك محمد بيتيمك محمد اللهم صل على محمد صل على بأمانة محمد صل على بإمامة محمد صل على بنظامة محمد صل على بقيادة محمد بعبادة محمد برياضة محمد بسياسة محمد بتلاوة محمد صل على بحلاوة محمد صل على بعدالة محمد عدالة إدارة صدارة إمارة إقامة ديانة ولاية عناية محمد اللهم صل على محمد بصدقك محمد بصديقك محمد برفيقك محمد بشفيقك محمد بعظيمك محمد كريمك محمد اللهم صل على محمد بحسينك محمد بجميلك محمد بجمالك محمد بكمالك محمد بقولك محمد بقالك محمد بحالك محمد بأحوالك محمد أقوالك محمد صل على أصحابك محمد أزواجك محمد بناتك محمد عاداتك محمد صل على حياتك محمد صل على مماتك محمد آناتك محمد آياتك محمد عاداتك محمد صل على بصفاتك محمد صل على بإمامتك محمد بديانتك محمد بشرافتك محمد بصداقتك محمد صل على بصباحة محمد صل على بملاحة محمد صل على بنظامة محمد صل على بقيادة محمد صل على بشهادة محمد اللهم صل على محمد بذكر محمد بفكر محمد بفقر محمد بفقر محمد بأجر محمد بصدر محمد بكتف محمد برأس محمد بعين محمد عظمين محمد حرمين محمد شمسين محمد قمرين محمد حسبين محمد اللهم صل على محمد عظمة محمد ونظمة محمد عظمة محمد وحشمة محمد صل على أبوة محمد نبوة محمد رسالة محمد قيادة محمد اللهم صل على عبادة محمد رياضة محمد صل على سخاوة محمد شجاعة محمد اللهم صل على محمد صل على بعلم محمد بعلم محمد صل على برهان محمد فرقان محمد قرآن محمد قلب جنان لسان محمد
अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिही अजमईन। काबिले सद एहतराम ज़ी कदर उलमाए किराम, हाज़रीन, सामीईन, मुस्लिमीन, मुखलिसीन, मुवह्हिदीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह जल्ल जलालुहु दा एहसान और इनाम, जिस ज़ाते हक और सच ने महज अपनी तौफीक